السلام عليكم، اهلا وسهلا اخوتو العزاز الغاليين. اهلا، كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي درتو مع الصحيحة؟ نتوما مزيان؟ واحد النهار جيتكم اخوتي فيديو جديد ونهار جديد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب يا ربي. المهم العزاز الغاليين، انا جيتكم هذا النهار فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. الشتيوه عندنا كطيح وناض الدراري قالك والو ديري لنا الوالدة البصاره، ديري لنا البصاره. ودابا راني غادي ندير لهم البصاره. وهذا الشيء اللي كاين العزاز الغاليين. ها نتوما خوتي الشان كيجيني، قالوا لي راه تيجيك البيض كيجيك زوين، وقلت غادي ندير الفيديو غادي ندير الشان الابيض. وكما كتشوفوا العزاز الغاليين، غادي اليوم غادي نطيب لهم البصاره. راه واحد الدراري ما نكذبش عليكم معجبين، والله الا معجبين. شي كيبغي البصاره الجلبانه وشي كيبغي ديال الفول، ما عرفناش شنو غادي نديرو. ديك النهار درت لهم ديال الجلبانه، ودابا راني غادي ندير لهم ديال الفول ان شاء الله يا ربي. وراني موجداها كلشي مصايب ومحطوط، وخليكم معايا ان شاء الله يا ربي. غادي ندير معكم نشرك معكم ان شاء الله. وانا اصلا كتعجبني القطنيه مع الحوت، حتى الحوت فاش تيكون كيعجبني ندير معاه القطنيه بحال بعديسه ولا الحمص ولا اللوبيا ولا البصاره. وهذا النهار راه ما جاش مول الحوت باش غناخذ الحوت. دابا غادي نطيب البصاره بعدا، الا هو جا مول الحوت غناخذ حتى الحوت، ما جاش مول الحوت غنطيب غير البصاره وغادي نوض. انا خوتي والله الا عزيزه عليا القطنيه وندير معاها هكا الحوت. وهادشي اللي كاين العزاز الغاليين. ودابا هانتوما وخليكم معايا، كنتمنى لكم ان شاء الله يا ربي شاهدوا لي هذا الفيديو من الاول حتى الاخر. الله يفرحكم، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم اللي فيها الخير واللي ما فيها خير الله يبعدها عليكم. بارطاجيو لنا هذا الفيديو، بغيتو يتبارطاجا، بغيت هذا الفيديو تانا يطلع لي بحال الناس، بغيت هذا الفيديو ان شاء الله يشاهدوه ليا بالاشهار بكل شيء. الله يعطيكم الخير والرزق والتيسير، الله يطول عمركم. وهادشي اللي كاين العزاز الغاليين. ودابا هانتوما كتشوفوا عندي البصاره مغسوله ناضيه، انا صافي موجده لها هذا ديالها، غادي نشاركها معاكم ان شاء الله يا ربي. وخليكم معايا، الله يعطيكم الخير والرزق والتيسير، الله يسهل اموركم واللايكات، الله يعطيكم الخير العزاز. وكما كتشوفوا العزاز الغاليين، دابا ها هي الكوكوط وها هما التويمه ديالنا، هي التومه. شوفوها راه بزاف ديال التومه، كتبان لكم واقيلا شوية. ها والماء والبصاره ها هي مغسوله خوتي، ها راني غسلتها ونقيتها حتى هي غادي نديرها. انا البصاره كنخويها في الماء بارد، كنديرلها حتى كيدفى الماء عاد كنخويها في الماء بارد نيشان. وغادي ندير لها خوتي العزاز الكمون كرمي معاها شوية الكمون من الاول، كرمي معاها شوية الكمون باش ملي كنحطها في الطبسيل ما كنديرش الكمون. عرفتوا علاش؟ الكمون كيدير الحرقة. ديروها جربوها وشوفوها، شوفوا الا طاب الكمون مع البصاره وجربوا واش غيدير لكم الحرقة او لا. لا هنا وانا كنت كندير كنحط حتى كنكب الزيت عاد كندير الكمون حتى هو منين بدا كيدير لي الحرقة وداك الشيء حسيت به هو اللي كيدير لي الكمون الحرقة، بديت كندير هاد الطريقة وليت واخا كناكل البصاره بزاف ما كديرليش الحرقة. وقلتها لشحال من واحد ودارها وقالوا لي والله الا عايشه الا عندك الصح. الكمون كيعطي واحد النسمه بحال اللي راك مدريها فوق الطبسيل، الريحة ديال الكمون المهم كتعطي النسمه وصافي. وليني باش نديرها في هذا لا، دابا غادي ندير معها شوية الكمون. هانتوما صافي، وغندير مليحة. وغادي ندير لها شوية الزيت. زيت العود. وهذا الشيء اللي كاين العزاز الغاليين. ودابا غادي نشعل عليها البوطه، نشعل عليها البوطه وغادي نخليها واحد شوية وعاد نسد عليها شوية، ماشي غنخليها طيب هكاك، ضروري نسد عليها شي شوية. وكما كتشوفوا العزاز، اللايكات وال partage، الله يعطيكم الخير والرزق والتيسير، الله يسهل اموركم، الله يسهل امور جميع المسلمين اجمعين العزاز. اللايكات اللايكات. وبغيت الفيديو كي نحطو ان شاء الله، بغيتو ان شاء الله يتلونصا ويمشي طاير صاروخ. الله يسهل عليكم، الله يفرحكم، الله يسهل اموركم العزاز. كنتمنى لكم الخير والرزق والتيسير العزاز الغاليين. وخليكم دابا معايا ان شاء الله حتى طيب لي البصاره. ايوا كما كتشوفوا العزاز، ها هي طابت لنا البصاره ديالنا. نهار البرد والشتاوه كتكون ضروري البصاره. ومن الحوت ما جاش باش ندير الحوت العزاز. نتوما كتشوفوا دابا غادي نحط الغدا ديالي. بصاره وزويتنات محمضين. وكما كتشوفوا العزاز الغاليين، الزويته ها هي. باش تكون الشتا كطيح والبصاره كتكون زوينة. وكما كتشوفوا العزاز، هذا هو الغدا ديالي، هو هذا. وانتم هما للخير العزاز انتم. وبغيناكم ان شاء الله تكونوا اللايكات وال partage والزويتنات، ها هما نتوما هما للخير، الله يعطيكم الخير. وهادشي اللي كاين العزاز. وكنتمنى ان شاء الله يكون ال partage ويكونوا اللايكات. الله يقوي عليكم الخير والرزق والتيسير، والله يسهل اموركم، والله يعطيكم يا ربي ما تمناو في خاطركم. الله يقوي عليكم الخير والرزق والتيسير العزاز. وشكرا لكم. وغادي نولي معكم حتى الخبز. قولهم يدخلوا. كما كتشوفوا ها الخبيز ها هي. نتوما هما للخير العزاز. يلا اخوتي اللايكات وال partage، وشكرا لكم، الله يعطيكم الخير والرزق والتيسير. وشكرا لكم بزاف بزاف، والهلا يخطيكم. يلا.